أكبر الله أكبر. رمضان عندي ما كيكونش غير فطور، هو لحظات دافئة وأجواء عامرة بالبركة ولما مع الأحباب. كل يوم كيكون قصة جديدة، من تحضير السفرة بنفس مغربي الأجواء ديال الروحانية والسكينة. اليوم غادي نشارك معكم تحضيرات رمضان في بيتي، من ترتيب السفرة حتى الأجواء الرمضانية الكاملة. خليكم معايا في هذا الفيديو. ومن هنايا كيكون النهار يبدا. فبالنسبه لي انا في رمضان فالصلاة مهمة وحتى من غير رمضان، ولكن الحاجة اللي كتكون مميزة في هذا الشهر هذا هو ان الصلوات كيكون عندهم واحد الجو خاص. مثلا كنصليو الفجر، كنصليو التراويح في المسجد، واحد الجو خاص بزاف في الصلاة اللي كيخلينا نحسو بواحد السكينة بواحد الراحة من غير قراءة القرآن اللي هي جزء مهم في صباحي. كيف ما شفتوا انا دابا صليت الظهر، بما اننا كنصليو الفجر الحمد لله عاد كنعسو، من بعد صلاتي كنقرا القران في واحد الاجواء اللي هي هاديه. ما كنبغيش الصراحه تكون اضاءه كثيره، كنبغي الجو يكون فيه واحد الراحه وواحد السكينه. اكيد رمضان هو شهر القران، صراحه فرصه ذهبيه باش نتقرب من الله ونجدوا علاقتنا بكتابه الكريم. ولكن ماشي غير نقراوه، خاصنا نحاولوا نفهموه ونعيشوا المعاني ديالو ونطبقوها في حياتنا. وانا بغيت نطرح عليكم واحد السؤال: شنو هي الصوره ولا الايه اللي كتحسوا بواحد الراحه نفسيه فيما كتقراو؟ وحتى شنو هي الصوره ولا الايه اللي غيرات لك النظره ديالك على الحياه وعاوناتك باش تاخذ شي قرار مهم؟ بطبيعه الحال غنتسنى الاجوبه ديالكم في التعاليق. هنا شاركت معكم المصحف ديالي الصغير، هذا قررت انني دائما يكون معايا خلال الشهر رمضان. نستغل مثلا الوقت اللي يقدر يضيع ليا، مثلا جالسه كنتظر في عياده ولا طوموبيل ولا في اي حاجه، من احسن نقرا القران. وطبعا لحظه الترطيب ضروريه. شكون فيكم ما تقدر تستغنى عن كريم اليدين، وخصوصا الكريمات اللي فيهم هيدريشن وما كيكونوش واحد الطبقه غليظه ويخليو اليديدات فيهم واحد الريحه زوينه. عندي هاد المرحله ضروريه وبالاخص من بعد الوضوء، لانه السر ديال واحد الايدين الناعمه هو واحد الترطيب يومي بدون كسل. ودابا في هذه اللحظه كندير شويه ديال الترتيب في الغرفه، كنحس صراحه بواحد الفرحه كبيره ملي كل حاجه كتولي في بلاصتها. هذا تغيير صغير كيأثر على النهار ديالي كامل. الترتيب ماشي غير في المظهر، هو كيعطيك واحد الشعور بالراحه النفسيه وواحد الطاقه ايجابيه. ودابا جا وقت البخور، لانه البخور ماشي غير ريحه وصافي. منين ريحه البخور كتنتشر لك في المكان كتولي كل حاجه دايره بك فيها واحد الطاقه ايجابيه. انصحكم حتى ديروا لبان الذكر، حتى هو عنده بزاف الفوائد ايجابيه. واليوم استعملت هذا النوع ديال البخور اللي سميتو عود ورد. هذا زوين بزاف وريحته هادئه وراقيه، وبالاخص كيعجبني حيتاش كنت خديته فاش كنت في العمره. وهنا غنكونوا سالينا الروتين الصباحي. قلت نخرج شويه للبالكون نشم هوا نقي، واحد الشميشه كانت دافيه وواحد الجو كان غزال. صافي من موراها هبط نيشان
نمشي اول حاجه للكوزينه نتلها فيها شويه بما يأذن العصر باش نصلي، ومن مورا هذيك الساعه عاد نلبس ونوجد داكشي اللي غيبقى. المهم انا هنا بغيت نشارك معكم اشنو وجدت لرمضان، بما انه يلاه جات الفرصه باش نصور لكم. فهنا كنوريكم شنو حضرت لينام ديال الحوت ديال الفرماج حتى البريوات ديال الخضره. يعني هادشي هذا تخيلوا معايا قديته بوحدو، قديت منه كميه كبيره، ولكن كنحاول نوريكم هنايا درت بسيطلات اوسي ديال الدجاج، الباط ديال البيتزا حتى هي قديتها في ميزون. المهم هنا هادشي كيعجبني نقادو بوحدي ونتفنن فيه، قديتهم هكا جاو زوينين وصغار فيما كنحتاجهم كنديرهم. ما نساوش بطبيطات صغورين جاو يا سلام. لا بغيتو لا غوسيت راه كيجيو ناجحين 100%، كيجيو منفخين وزوينين وخاويين من الوسط. هادشي كامل كنديرهم في هذا البلاستيك الغذائي وكنحتفظ به في الفريزر وراه تيبقى معكم مده طويله. هنا وريتكم حتى البسمن الشحمه حتى هو. هادشي هذا فيما يخص المعجنات. دونك هادشي اللي وجدت هنايا. عندي البريوات ديال اللوز، عندي الفريز هذا جامد كيجي زوين في العصير احسن ما كيكون فريش. هنايا الانواع ديال الفلافل اللي كنحتاجهم في لي ساندويتش في لي بيتزا تاعين واجدين. هنايا البازيلا حتى هي والقزبر ومعدنوس، هادو كنحتاجوهم بزاف، من الاحسن يكونوا ديما هكا واجدين. وعاد عندي الموتزاريلا والفرماج، هادو خلاص راه ضروريين في رمضان. ما حديني لابسه اللبسه ديال الصلاه فما غاديش نطيب داكشي الكبير، اصلا باقي الحال، ولكن غنوجد داكشي اللي غيحتاج الوقت باش يبرد ولا هذا. المهم اول حاجه غنقدم معكم واحد التحليه سميتها مهلبيه، كتجي زوينه البنات في السحور ولا في الفطور. انا اليوم بغيت نديرها في الفطور، ومن هنيت نشارك معكم واحد الطريقه الا كنتو بغيتو ديروها في الفطور وديروا كميات صغار، لانه ما كيتكلش بزاف غير كتحلي بها صافي. المهم الطريقه كتاخذوا ديك لابودغ كتزيدوا عليها 2 معالق ديال الحليب وكتحركوا. ابخي كتمشيو ديروا الحليب الباقي اللي هو نص اترو حتى يغرق، ومن بعد كتزيدوه على داك الخليط الاول وكتحركوا. فاش كتبغيو تحطوها طيب كتنقصوا عليها البوطه وكتبقاي كل مره تحركيها حتى كتشوفيها ولات على شكل كريم. ومن بعد كتجيو تبريزونطيهم نتوما كيفاش بغيتو. انا مع غنديرهم في الفطور فغادي ندير غير كويسات صغار بحال هادو، ما غاديش ندير كميه كبيره لانه انا غادي نديرهم غير هكا كتحليه في الفطور. المهم هادو غنخليهم على جانب حتى يشدوا في راسهم. من بعد غنقاد ديك لاصوص اللي غنديرها الطبقه الثانيه. هي نورمالمون تقدري ديري معاهم مكسرات الا كنتي غديري كميه كبيره د المهلبيه في السحور، ولكن يعني تحليه فانا غنعوضها بلاصوص ديال البيستاج. انا عندي واجده ولكن دخلتها الميكروويف، ومن بعد زدت عليه شويه الحليب سخون حتى ولات بحال هكا. وغادي ندير واحد الطبقه رقيقه، ما غنكثروش بزاف لانه اهم حاجه عندنا هي المهلبيه. وهكا جا الشكل ديالهم، وبما يشدوا في راسهم غادي نقاد الطبقه الاخيره اللي كندير فيها كنافه قطعوها صغيره زيدوا عليها الزبده وبقاو تحركوا، ما تحيدوش يديكم حتى تولي ذهبيه لانه ردوا معها البال راه فاش كتحمر بالزربه كتحرق. وهكا غنكونوا سالينا الديسير وغنوريكم الريزولطا فينال فاش نحطوه في الفطور. وهنايا قلت نحيد عليه حتى جو دورانج نعصرو مع كيشد شويه الوقت. ما غاديش ندير زعما كميه كبيره، غندير تقريبا اترو بحال هكاك اللي غادي نخرج براك الكافي لانه غنوع في العصيرات. دونك غادي ندير العصير هو الاول وغنخليه في الثلاجه باش يكون بارد في الفطور، يعني ما يجي فين توصل وقيته الفطور يكون بارد. هنايا ما حد باقي الحال صافي لبست طاوليتي قلت اجي نحيد عليه هادشي ديال التمر. المهم انا كنشارك معكم دابا غير داكشي الساهل، غير بما يأذن العصر وغنمشي نصلي وديك الساعه ندوزو الصح. غادي نعمر هنايا كل حاجه في بليصات. عندي شباكيه غنحطها. هادو البنات كلهم حلويات انا طالباهم. من بعد شديت التمر حتى هو حيدت ليه العظم وعمرته بالقرقاع كيجي زوين. والتمر انا ديجا كنمسحو بالزهر. وكاع الفواكه الجافه الصراحه فاش كناخذهم كلهم كنغسلهم. صراحه انا ما كنقدرش، وجربوا نتوما غسلوهم غتلقاو فيهم واحد الكميه ديال الغبره راه ما يمكنش. عرفوا شنو كتاكلوا، وبالاخص هادشي اللي كيتباع يعني ديال الفواكه الجافه خاصو ضروري تغسل. من غير التمر مسحوه لانه كيتعجن. هنايا حطيت البريوات ديال اللوز، اكثر حاجه كتكل عندي في الدار صراحه كتعجبهم بزاف، وبالاخص كنحطو من بعد الفطور مع اتاي يشلو ما كيبقاش ليا هنا تشرقات ليا الطابليه. المهم عمرت السفوف حتى هو هذا ديال الدار. ومن بعد هنايا قلت غنقاد الحسوه كتعجبني في الفطور حيت صحيه، وانا غنوريكم الطريقه ديالي. المهم عندي نص كاس ديال السميده رقيقه ولا غليظه اللي بغيتو، كمون حبوب والزعتر حتى هو
ضروري عرفتو كتجي منسمه بهاد الاعشاب وكتجي لذيذه. هنايا عندي حب رشاد تقدروا ديروه ولا المهم اختياري انا كيعجبني. وعندي هنايا الزعتر الفلسطيني الحر، هذا زوين كيعطي واحد النسمه وواحد اللذه رائعه. وشويه د الملحه ديال الهيمالايا. هاد الحشوه كتجي صحيه بزاف، انا كنديرها لراجلي سورتو كتعجبو. ومن بعد غندير قبيصه ديال البزار. ما درتش اليوم الحريره حيت غنديرها في واحد العزومه الثانيه، فاليوم نوعت قلت ندير حشوه. ابخي زدت عليها قطره الزيت والماء سخون غنرقوها فيه باش طيب على خاطرها. نديوها طيب وغير كتنشف من الماء كتزيدوا عليها الحليب. انا غنقدم معكم العجينه ديال الكيش، غديروا فيها 3 الكيسان ديال الدقيق وقبيصه ديال البزار والملحه، معلقه صغيره ديال السكر وكاسون ديال الزبده تكون مذوبه ولكن بارده وبيضه. وتعجنوا كل شيء تخليوها ترتاح نص ساعه. ابخي تطلقوها في المول وتقلوها وديروا فوقها العدس وتدخلوها الفران، سهله بزاف. وهنايا غنقادو الطبيله باش هكا نساليو ونطلعو نلبسو ونهبطو باش نقادو الشهيوات ديالنا. المهم انا الطبيله هي الاولى قلت نحيدها عليا، ندير ليها الديكوراسيون ديالها. درت لها ديكوراسيون خفيف ديال رمضان فيه توشه رمضانيه. وانا دائما في رمضان كيعجبني نتول الطبله نقادها ندير ليها ديكوراسيون، ندير فيها توش ديال رمضان. راكم عارفين رمضان شهر واحد في العام كامل، فكنبغي نعيشو بكاع اللحظات ديالو. وخصوصا يعني بحال هاد الاشياء اللي هما بسيطه كيخليو لنا يعني واحد الذكريات زوينه الصراحه في الفطور، حيتاش ما كنعيشوش هاد الاجواء كل شهر ولا كل نهار. عندنا شهر واحد كنعيشوه بحلاوته لانه واحد الشهر صراحه زوين بزاف. فانا كيف ما شفتوا دابا قديت هاد لي سيرفيات بهاد الطريقه هذه سهله بزاف وكتجي زوينه. وابخي جيت كنحط في الطبيصلات ديالي اللي ديجا شاركت معكم في الفيديو ديال المشتريات. الا باقي ما شفتوش غادي تلقاوه اسفل هذا الفيديو هذا تفرجوا فيه، هو اللي شاركت معكم فيه التحضيرات ديال رمضان. وهذا الفيديو هذا صورته لكم حيت بزاف ديال البنات طلبوا مني ندير لهم روتين رمضاني، لانه هذا رمضان هذا راكم شفتوا ما لحت لكم والو، يعني ما حطيت لكم حتى شي فيديو. داكشي علاش قلت ننزل لكم هذا الفيديو هذا خفيف نطلع لكم ومنها نعطيكم افكار والمهم ما نغبرش عليكم. فكما شفتوا دابا قاديت الطبيله ديالي كامله، درت ليها هاد اللوينات زوينين، ما كاين ما احسن صراحه من هاد اللوينات. الماء الغازي انا ما كنشربوش لانه هو اصلا يعني في الصيام من الاحسن ما تشربوش، ولكن ممكن شي حد مثلا يبغيه من بعد الصلاه وهذا فيكون عارف باللي راه كاين في الطبيله. ودرت تشميعات وهما اجواء رمضانيه 100%. وهنايا طلعت الغرفه ديالي وصليت صلاه العصر، وهكا غادي نكون جاهزه باش نهبط نبدا نوجد في الفطور. واول حاجه غنلبس هاد القنيديرات هادو كناخذهم من المغرب، عندي جميع الاشكال والالوان كنخليهم خصيصا للمطبخ، خصوصا انهم خفاف ويعني كتشقاو براحتكم، زائد انهم زويونين ومتيولين. وفاش كنسالي الشقه صافي تنحيدها وتلبس قفطان. وغادي نكمل معكم التحضيرات ديال الفطور. هنا كنوريكم هذا الورد هذا البلدي اللي غادي نديرو على هاد المهلبيات اللي وجدنا، دونك كيعطي واحد الديكور زوين وكيجيو زوينين. ابخي غنقادو البطبوط معمر اللي غادي نديرو فيه خز محكوك، الخاص، مطيشه، الذره، الطون والفرماج محكوك مع واحد لاصوص ديال مايونيز ومليحه وبزار. هادو اسهل حاجه كيعطيوك واحد البروديه في الفطور حيت تيكونوا باردين كيجيو لذاذ. ديروا فيهم مليحه وبزار ما تنساوش. كما شفتوا خلطت داكشي اللي ناشف من بوحدو، عاد ابخي درت لاصوص وخلطت كلشي. ودابا غنقاد البيتزات. ديجا انا عندي لاباط واجده كندير فيهم غير كفيته وكنصوتها هكا شويه غير كدبل صافي، وكندير صوص طوماط كتكون حتى هي عندي واجده. كيجيو خفاف وزوينين. غير هي اهم حاجه المعجنات ديما يكونوا عندكم زعما في الثلاجه، فين ما كتشهيهم كديرهم حتى من غير رمضان. يعني لاباط ديال البيتزا ديما تكون، بطبوط ديما يكون، بعد ما كتشهي هكا شي حويجات اللي ساهلين. صافي درت فلفله بالوان وزدت الكفته وغندير من الفوق ثاني شويه الفرماج وها هما واجدين. وهنايا غنقاد واحد الحشوه اللي غتنفعكم في رمضان. كديروا غير فلفله ملونه والبصله والكفته وكديروا التوابل اللي هما فلفل احمر مدخن، بزار، ملحه، شويه ديال السكنجبير، وما تنساوش الطامه ديال البكري والقزبر والمعدنوس. صافي كتزيدوا عليهم من بعد 3 ديال الكريات وكتعمروهم بالباط فويتي. انا ما فيا اللي العجينه ديال لي شوسون، دونك غير الباط فويتي كتجيبهم زوينين وهشاش. دونك النص الاول قديتو لي شوسون، زدت عليه شويه ديال السمسم من الفوق كديكور، عرفتوا جاو زوينين. هنا خرجتهم من الفران وشاركتهم معكم كيفاش
حتى الشكل ديالهم كيجيو لذاد. دونك قديت منهم واحد الكميه، والباط الاخرى درتها على هذا الشكل هذا، غير هي نسمتها بالزعتر والزيتون كحل. وهنا غنقادو لا سالاد اللي بالنسبه لي ضروري خصها تكون في الفطور، كتكون صحيه. دونك درت فيها لافوكا، الذره، المونك، الخيار ولي طوماط سوريز حتى هما، والبلوبيري. شوفوا لا سالاد تفنوا فيها، ديروا فيها داكشي اللي كتعجبكم، اي حاجه نتوما كتعجبكم تاكلوها وصحيه ديروها. كيبقى الذوق ديالكم نتوما شنو كيعجبكم تاكلوا. انا كل نهار كنوع فيها باش ما كنملش. زدت عليها مليحه والبزار. وبالنسبه لاصوص كندير فيها ياغورت ناتور، جو سيترون، مليحه وبزار، صافي. دونك هكا كتجي خفيفه وزوينه وصحيه. وهكا كتكون عندنا لا سالاد ديالنا واجده. ما تنساوش ديروا فيها شويه البهارات ديال السلطه. هنايا غادي ندوز نقدم معكم العماره ديال الكيش اللي صايبت معكم. غنديروا فيها بصيله ولي شامبينيون باش يجيكم معسله وزوينه. البصله ولي شامبينيون بيبقاو يطيبوا حتى يوليو كراميليزي، ومن بعد كنحيدوهم وكنزيدوا ستوره ديال الدجاج فيهم بهارات ديال الدجاج وبابريكا مدخن ومليحه وبزار. وخلاص الدجاج حتى هو غتزيدوا فيه شويه ديال الزبده. هاد الحشوه هذه سهله وكتجي لذيذه. دونك هنا عندنا جوج ديال البيضات باش نقادو بحال شكل كريم اللي غنخلطوا بها داك الدجاج ولي شامبينيون. غادي نديرو فيها البيض، القزبر ومعدنوس، جوج كيسان ديال الحليب، وهكا كتكون عندنا الكريمه ديالنا واجده وخلاص مليحه وبزاف. اول حاجه كنحطوا ديك البصله مع لي شامبينيون. شوفوا كيفاش كتجي لونها ذهبي، كتعطي واحد البنه زوينه. ومن فوقها كنزيدوا الدجاج، وعاد ابخي كنزيدوا ديك الكريم اللي وجدنا. فاش كديرهم في الفران كديروا تشعلوا الفران يعني لتحت والفوق، ولكن كديروا غير 180 درجه باش كطيب لكم لا كريم مزيان، لانه فيها يعني جوج بيضات يعني باش كتجي طايبه وحتى الفرماج كيتحمر. هنايا كما شفتوا دجاجه الفرماج الاحمر والموتزاريلا من الفوق باش تيلدوها وصافي، وكندخلوها في الفران. خلصت الاشغال ديال المطبخ، الباقي خليت المساعده هي اللي كتكمل ليا وكتساعدني. وجيت للدريسينغ ديالي باش نلبس القفيطين لانه ما بقى والو بيدان. هاد البلاصه مخليه خصيصه القفاطين والمخاوير اللي كنلبسهم في الدار. اختاريت لبسات القفيطين هذا الزوين كيجي خفيف. انا اكيد كما ولفتوا عليا وكما انا ولفت كل مناسبه كنخيط قفيط ناقص رمضان. ولا بغيتو نشارك معكم في الفيديو الجاي غتكون واحد العزومه ولا في الاحلام غادي نديرها ان شاء الله عندي في داري لاول مره، ونشارك معكم القفيطنات اللي وجدت في هذا رمضان هذا. المهم انا كندير دائما كنبغي نلبس في داري قفيطنات اللي هما خفاف، ولكن كيعجبني نخدمهم خدمه زوينه وهكا داكشي زوين وخفيف. من بعد درت ميكاب نو ميكاب باش نحيدو ديك الصفوريه ويطيح علينا السر. درت كلوس، لبست لي زاكسيسوار ديالي المجوهرات كيعطوني واحد الطاقه وحده اخرى فاش كنلبسهم. فاش كنكون مزينه بلي زاكسيسوار بالقفطان بالبليغه الشعير مرتب، لان كيعطيك واحد الجو اخر في الدار ديالك وفي الوقيته ديال الفطور. كل نهار كيدوز كنبقى مفكره. هنا غنخليكم ونتلاقاو في البارت 2.